السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اش كاين الناس تاع مراكش ثاني؟ الغلا جرينا عليه ياك، حاربناه، راه ما كاين غير رخا. هادشي اللي نقول لكم راه هو اللي كاين، راه ما كاينش الكذوب. والخيار راه ب 60 ريال، وبطاطا ب 4 دراهم، والخيزو ب 3 دراهم، والباربا ب 3 دراهم، والقريعه ب 5 دراهم، والفيتا ب 4 دراهم، و les tomates cerises ب 3 دراهم، والبريكولي 7 دراهم، والسبانخ 5 دراهم، ومطيشه 5 دراهم. الغلا راه جرينا عليه وباقي كنجريو عليه وباقي بغينا نهبطوا الثمن ان شاء الله الرحمن الرحيم. وراه مرحبا بكم اخوتي عندي سوق الحي الحسني، دوار العسكر، مراكش. راه ما كاين غير رخا عند خوكم عبد العالي. هذا السوق هذا بزاف الناس تيسولونا عليه، فين جا فين جا فين جا. اللي كيعرف سوق الطوموبيلات المستعملة ولا دار الحليب ولا الجوطيه اللي فيها الاثاث المستعمله، راه حنا كاينين حدا البوسطه. هذا هو السوق ديالنا حنا. جيو دخلوا لداخل وراه بغيت تلقاو المحل. ها هو تبارك الله، راه ما كاين غير رخا عند خوكم عبد العالي، وراه فيها 1 + 1 = 2 من عند الفلاح المواطن. ومرحبا بكم اخوتي، وراه ما تسالونا غير رخا. وتحياتي لكم اخوتي المغاربة فيما كنتو، وعاش الملك.